السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه يا اغلى الناس. يلا غاليتي ونروحوا نكملوا حكايتنا. والحمد لله كما كان الحال تم زواجنا. غدوة من ذاك هو ناض راح دوش وصلى، وكم عارفين ودعني بالأحضان وبالكلام المحسول، وجاب لي فطوري حتى الفراشي. يا يما تقول راجلي ماشي جزائري، تقول هرب من شي فيلم رومانسي. المهم هو دوش وصلى ولبس وخرج يخدم، وانا ثاني دوشت صليت وقلت نهبط تحت عند عجوزتي. كي هبطت صبتها تتبسم، دارت لي بيديها رواحي ورحت عندها. قالت لي jamais شفت وليدي فرحان قحك، باين انت رضيتي عليه على حساب الشوفه، وراني نقول لك انا ما ديتكش وليدي puisque عجبتيني ولا خاطرش وليدي هبل عليك، وكون دايما نشوف وليدي فرحان هكا ومفرحاتيه نرضى عليك حتى انا ونفرح بيك. قلت لها امرك يما. قالت لي يلا الشاطره بكره روحي عاونيني في الشغل، عندك مده راكي خزنه الفوق. قلت لها في قلبي باش رضيت وليدك وفرحته. ورحت درت معاها الشغل. نور تحكي وتقول بعد هذاك التقرب اللي صرا بيني وبين وليد غرقني معاه، بصح بالخف دمرني. قال لي روحي نور، روحي بنتي ترقدي. ما فهمتش علاه دار هكا، بصح غاضتني بزاف. ومن موراها ولا غير يتجاهل فيا، وانا صايت وحشتو، وكي نجي نرقد تقابلني. وليت متمنيه يعنقني كي موالف ونرقد عنده، mais هو لالا même pas ما راهش يشوف فيا. وانا ثاني بغيت نحفظ كرامتي وليت متجاهلاته كيما راه داير لي. كان في حسابي راح نعيشو كأي زوج وزوجة، mais هو لالا جبد عليا دايما زهري عوج. سمعنا مور هذاك التجاهل كنت مع البنات كالعادة نوكل فيهم، حتى دخل يجري وقفني وعنقني وصير عليا. فرجت انور، فرجت بنتي. انا وليت كنت حاسبه ما عندهاش حل. قلت له علاه واش كاين؟ قال لي مع الوقت تعرفي بنتي، دوك كاع ما تخميش ولا ديري حسابات في راسك، ودوك بنتي تجي واحد الفرمليه تدي منك شوية دم ودير لك تحاليل، بغيت نشوف صحتك كي راهي واذا فقر الدم مازال فيك. ما فهمت والو كيفاه دار لي هذا ال geste وكيفاه بنت له يدير لي تعيارات، mais وافقت وصاي. واش يدير الميت في يد غسالو. وليد بعد هذيك التقرب اللي صرا ما بيناتنا عرفت باللي حتى نور تبادلني نفس المشاعر. فرحت بزاف وكنت راح ندير فيها كل اللي المهم. تفكرت ما راهيش على اسمي وما رانيش عقد عليها، وكنت ترفد الكرش وكيفاه ما بغيتش نظلمها معايا. لازم حل ولازم نصيب عائلتها باش نقدر نعقد عليها. تخلطت عليا بزاف، دمرتها وخرجت وليت متجاهلها. حتى خطره شافني صاحبي مهموم، قال لي مالك وليد راك تخمم بزاف؟ قلت له والو والله غير راني كاره. قال له والله في عينيك حاجة انطق. قال له ودي غير على نور. قال له بغيت نحكي له، تفكرت اختو تراجعت. قال لي شوف صاحبي ما تخممش في هذاك الجانب، اختي ماتت ربي يرحمها، وانت باين باللي طايح في نور وغارق فيها وهكا، وشديت روحك وما درتش حاجة تجرح اختي ولا بينت وكتمتها في قلبك، بصح دوك صاي ربي يرحمها وربي كتب لك معاها. قلت له بصح ما رانيش عاقد عليها وما نقدرش نعاملها كي مرتي، كون نغرقها وهي غير طفله صغيرة كنت صرالي حيه ونخليها مورايا، وهي مش على اسمي في القانون، والله ياكلوها دارنا ونعرفهم، وراك عارف علاه ما نجمش نعقد عليها. بصح ماكش طفل بلا اب، كنت تحوس تلقى وين تصيب وين هي. شحكات لك على حسب ما فهمت يماها غلطت وهربت، وحتى زيدت باش بدات التخلط تاعها، تسمى لازم تبدا تحوس من ولاية تاع يماها ياك تعرفها. قال لي ايه صاي وليد واش رايك غدوه نروحو؟ قلت له صحة. الولاية ما كانتش بعيدة بزاف، القضية تاع زوج سوايع وحنا وصلنا. سقسينا على لقب تاع يماها نور وراونا. كي رحنا وسقسينا لقينا والديها ميتين، بصح خاوتها كاين استقبلونا وكاع، بصح غير جبدنا اسمها ولاو يكفروا ويشنفوا. قلت لهم اصبروا. اختكم اصلا ماتت. حسيتهم تخلعوا وسكتوا ضربه واحدة. وعندها بنت راهي كبيرة وراني نحوس على بابها باش تنحط على اسمه، هي واش ذنبها تنحقر؟ وحنا وين على بالنا؟ بالسيف لا ناس نسات الفضيحة باغي تعاود تحيا. انتوما اذا تعرفوا قولوا لنا غير شكون اللي غلطت معاه والاخر علينا. عاودوا ولاو يكفروا ويشنفوا، عرفنا مكاش حل معاهم، خرجنا كارهين وخلينا الحال مقلبه عندهم. كي جينا رايحين نركبوا عيطتنا واحد المرة كبيرة، بصح سبحان الله فيها الدم تاع نور، قالت لنا صبروا صبروا. رحنا عندها مشينا ليها قالت لنا دوك نلحقكم ونخبركم، يشوفوني خاوتي يقتلوني. بعدنا ب l'auto كي درقنا مو قدام دارهم جات هي عندنا، قالت لنا راكم تحوسوا مع من غلطت اختي. قلنا لها ايه في طوع بنتها. حبيت نحكي لها، كنت نتصنت وسمعت الحكاية، ما كان لها تخبروني، انا اختها الكبيرة، وكانت تسارني وقالت لي شكون هو اللي كانت معاه في الجامعة، وسمتها لنا بالاسم واللقب. قالت لنا هذاك وقت راح للخارج من خاف، وذوك راه بدارو وولادو وقاع عايشين لهيه. شكرناها ورحنا، ومع زهرنا كان الزمان الصيف لقيناه، غير خرج لي قعدت نتأمل فيه. شوف على نزوة تاع دقائق خلى مرا وبنت من صلب ويعاني مرار في الدنيا عليها ربي حرم الزينة. هو راه عايش حياته بالطول والعرض، بصح خلصتها غير مرا. سلم علينا وبديت نحكي له، تصدم وناض. انا عندي بنت وين راها؟ والله كي نزلت ورحت عند خاوتها سقسيتهم قالوا لي اختنا ماتت وحوزوني. والله ندمت وكل ليلة تجيني في المنام. وبدا يبكي، حسيته صح نادم على واش دار، بصح واش يفيد الندم دوك؟ شوف متالي خويا، رانا تقريبا في سن واحد، واني باغي نقول لك بنتك راهي مرتي، بصح ما قدرتش نعقد، mais ما عندهاش اسم وما بغيتهاش تتغبن معايا، وراني حاب نعقد عليها دوك عليك انت تحطها على اسمك. ايه اصلا اقل ما ندير باغي نشوفها ونطلب منها السماح. والله دايما كنت حاسس قطعه مني راهي بعيدة عليا، malgré درت عايله ومازلت مجروح. نطق صاحبي كل روح دوك معنا تشوفها. شيحت فيه قلت له اصبروا نتاكدوا اذا صح بابها من بعد ساهل. وافقوني الراي وراح معايا للسبيطار تاعهم، تم مد الدم تاعو. قلت له دوك عشية نكون عندكم ونجيب لكم ثاني من دمها وشوفوا. وباين هذا الشيء ممنوع في الجزائر، وهذا التحاليل بالمعارف تاعي والمحاولات وقع قبل واحد الطبيب يدير لي بالتخبيه، الله غالب للضرورة احكام. كريم يحكي ويقول هذيك الطفلة حياة بديت نحكي معها، بصح عطيت عاهد ما نتلاقاها ما نوصل معاها في الحرام، خاطر شكون البداية لا ترضي الله نهايتها لن ترضيك. وسلاف كنت صغير وطايش وتجاوزت حدودي بزاف معاها وندمت بزاف، حتى حياة نهضر معاها في التليفون وجامي فت حدودي معاها. نويتها صح للحلال، mais حياتها معقدة بزاف puisque عايشة مع خالها ومرت ووالديها ميتين، وحتى عيلة بابها سمحت فيها. شفت مشاكلنا هذوك الصغار ما يبانوش وغابنينها بزاف، تخدم غير باش تمدلهم الدراهم وما يضربوهاش ولا يحاوزوها. وعدت نفسي نكون لها عوض وسند في هذه الدنيا، وصح كي شفتها وقلت هذه اللي تنسيني في سلاف وفي حكايتها، وصح هذاك اللي كان. واحد النهار رحت للدار permission، كي وصلت مع الليل وبديت نسلم على يما وبابا، التليفون تاعي بدا يصوني. كانت حياة تعيط وتعاود، التليفون حرقاتو. قالت لي يما ارفد وليدي بالك كاش حاجة، قلت لها لا لا ما كان والو. قالت لي يا ودي رفد شكاين، رفدت خرجت ورفدت عليها. ردت عليا تبكي قالت لي كريم يرحم بابك راني برا، خالي خرجني puisque مولشي ما خلصنيش بكري وما مدليش الدراهم وراني برا درك قدام الباب وراني خايفة والظلمة. هبلت من راسي كيفاه يقدروا يديروا هكا. دخلت نجري للدار قلت له بابا بغيت ربي خصني طوموبيل تاعك. قال لي علاش كاينه وليدي؟ قلت له تخفى بابا ما كاش وقت. ماما بدات تبكي قالت له شا وليدي بغيت ربي ما تروحش. لا لا يرحم بابك الهمه ما راكي فاهمه والو، دوك كون ما نروحش حياة انسانه راهي في الخطر وممكن تموت ولا تغتصب ولا كش ما يصرى لها. بالقلق وليت نحكي برك. بابا قال لي نروح معاك، قلت له هيا بابا ونفهمك في الطريق. بدات يما تبكي نروح معاكم نروح معاكم. مين شافها بابا هكا قالها صحة ايا. وصينا اختي على الدار وخاوتنا وباللي ما تدخل حتى بنادم من كان مهما كانت صيفته. وخرجنا في الطريق فهمتهم حكايتها وباللي انا ناويها للحلال. يما بعد ما كانت مخلوعه عليا ولات مخلوعه عليها وتبكي. حرقنا الطريق تاع 4 سوايع درناها في ساعتين من قوة بابا ولا يجري طريق كامل وانا appel معاها وما بغيتش نكوبي، خفت عليها تاع الصح. وهي غير تبكي وتقول لي راني خازنه مور la poubelle تاع الزبل حاشاكم. وحتى بابا هدر معاها وطمنها. كي دخلنا للولاية قلت لها تنعت لي نيشان وين يسكنوا. حنا فصلنا وحنا صلنا بناء فوضوي في حالة هذيك المنطقة. هي jamais قالت لي وين تسكن exact وانا ما سقسيتهاش كاع. نزلت عندها صدتها مضروبة وجهها كاع ازرق وشعرها منتف الشنقله ومكاش في رجليها بالخلعه. عنك تحت بعدني بابا قالها نوضي بنتي، وهي تبكي ومخلوعه. جبدتها يما وعنقتها وزادت في بكاها. والله انا وبابا رجال الدمعة طاحت لنا من هذاك المنظر. بنتي دوك وري لي وين سكنتكم نيشان. قلت لها لا حنبوك عمو والله يزيدوا يضربوني كثر. بصح علاه احكي لي. بابا نركبوا في اللوطو تحكي لنا. ركبت انا وبابا من القدام وهي ويما من اللور وبدات تحكي لنا. مول الشي ما حبش يخلصني اليوم، قال لي حتى الغدوه. وكي قلت لمرت خالي قالت لي تكذبي، وزايدنا في الهضرة ودابزنا. كي جا خالي مع كان وسكتت حشمت. قال لها بابا ما تحشميش بنتي كملي. كان شارب شراب ومش حاصي روحو. حكمني قتلني بالهراوه ومرتو حاوزتني وخرجوني برا وقاسوني. مزيان اللي تكاكيت للتليفون ورفدتو معايا. وكي عيطت لصاحبتي وحده تخدم معايا قالت لي دبري راسك نخاف بابا ما يبغيش، وما بغاتش تجيبني. ما صدت حل غير نعيط لكريم. قال لها معليش بنتي وانتي كريم تبغيه. انا خلعت بابا كيف راه يسقسي فيها هكا. شفتها حمارت وحشمت وحطت راسها. دارت شيعت فيه. بابا مش وقت. انا درت وشيعت فيه قلت له بابا مش وقتها. قال لي لا لا يا وليدي وقتها، انت قلت لي ناويها للحلال، وهي اذا قبلت لك يطلع شوية النهار ويصحى خالها ونروح نهضر معاه ونعقد لكم ونفتح لكم، هذه هي حلها. شا قلت عجبتني الفكرة تاع بابا، اصلا هذا هو حلها، بصح نشوف هي اذا قبلت. شيعت في ماما تاع هضري معاه انتي بنتي والله ما تخافي نديرك في عينيا وتسكني معايا بنتي ونعوضك على كاع واش فات عليك، والله يغلط معاك وليدي كريم انا نتبرى منه. تبسمت وهزت راسها تاع راني قابله. دانا بابا لواحد الاوتيل، رقدت انا وبابا في chambre ويما رقدت مع حياة. بصح متاكدة هذيك الليلة واحد ما رقد. شحال كاين الحقره والظلم في هذه الدنيا، حياة وحده فيها في الاف وراهي طاحت فيا وفي عائلتي. بصح شحال من وحده ولات بنت ليل ولا تبهدلت من الشارع اللي ما يرحمش. mais عهدت نفسي حياة نكون ليها ساند وعوض. صباح نضنا وخرجنا، شفت حياة عينيها حمرين ومنفخين، قسمت لي قلبي ويما غير معاها ما خلاتهاش دقيقة. ركبنا وذوك يحلها بابا، دوك نروح نجيب صوالحها من عند الرخيص تاع خالها وسهلة. كي وصلنا نزلت معنا وطبطبنا. مع شافها خالها جاي باغي يضربها، mais درتها ورايا وحكمته من رقبته، طلعته في السما وهو يزعبط الرخيص. كون ماشي بابا بعدني كنت راح نقتلو. ما جينا ندابزو. كريم شوف خويا جيت ندي الكواغط والصوالح تاع هذه الطفلة المخلوقه. قال له مكاش والو، مين جيتو ادوها معاكم. قول لي شحال خصك. شايعت في بابا مخلوع، هذا واش باغي يخلصو. ضحك هذاك الرخيص، تبان كريم وما تبخنيش، تفوه رخيص يديروا كلش على جال الدراهم. راح بابا للوطو جبد كاع اللي كان رافدو وقال لي حط شعرك رافد وراهم له. وذوك الطفلة تدخل معها مرتي وتجيب كلش يخصها وما تدخلش روحك. ورالو الكارطه تاع الخدمة كاش ما يصرالهم من باسيك. شوية ودخلت وسمعنا العياط باين تاع مرتو، حتى دخل هو سكتها. واحد النص ساعة خرجت حياة وجابت شوية قش برك في كابا وكواغطها، وكي جينا ماشيين دارت شايعت في هذيك الدار وطاحوا دموعها، و direct وجهها لدارنا. راحت للدار والبابا يجري لنا على الكواغط باش نعقدو، ولا يقول لي يا ويلك نشوفك معاها. وليت ندخل غير في الليل نرقد وهي غير مع يما وخواتاتي. بصح فرحان بزاف، راح تولي مرتي وحياتي راح تكون عوضي. يوم عقدنا وفتحنا مزيان اللي عمو وليد وقف معانا بشوية معارف وقع بالخف سلكت. عيطنا لخالها يجي يكون وكيلها، الله غالب ما كاش كيفاش، وبين قبل بعد رشوة كبيرة تاع دراهم. وغدوة عرسي على حبيبة قلبي. تقولوا لي كيفاش بغيتها بهذه السرعة؟ نقول لكم طيبة قلبها رغم كاع اللي لاقته في الدنيا ما قصحتهاش، رغم الفقر والميزيرية، وما راحتش للحرام، وكانت دايما تجيب الدراهم بالحلال حتى معايا، وكي نقولها نمدلك jamais قبلت تدي مني وعلى بالي شحال محتاجه. بالخف وجدوا لي chambre وعرضت كاع صحابي وصيتهم يجيبوا فاميلتهم، وهي خرجت مع يما شرات جهازها والتصديره والذهب، ما بغيتش حاجة تخصها ولا تحس روحها ناقصه حاجة وتحس روحها صح عروسه. وراح ندير لها عرس يهبل الكل يهضروا عليه. كلش جاب الخف وبالسيف لكملنا، وولينا الليل ما نرقدوش نجرو هنا ولهيه. وليت عريس وعروستي حياة اللي نورت لي حياتي، واليوم ولات ملكي وفي الدين، وغدوة نمتلكها صح. نور تحكي وتقول وليد عاود ولا يهتم فيا كيف ما قبل ولا أكثر، mais أنا قررت نحفظ كرامتي وليت غير مش نفع عليه مهما دار معايا والو. قال لي نور شوفي شا جبت لك. رفدت بورصة وحطيتها وكنت نخرب في التليفون. راهي تدلل عليا بنتي، بصح من حقها. خطف لي التليفون وقرب لي وجهه من وجهي، شايح فيا. قال لي اميرتي. هبطت عيني، قال لي شوفي فيا. طلعت عينيا فيه، قال لي تقتلني خزراتك وتفشلني يا بنت قلبي يا رب العالي، وراني نغرق وشكون يسلكني. ضحكني من بالخف تفكرت باللي بغيت نجرجرو، عاودت شنفت عليه. الضحكة وحرمه روحها منها باش تجرجريني شوية زعما. فاق لي اصلا الليب هذا شكون يفوتها عليه صح. كون نقول لك عندنا عرس. قلت له يا بصح وين انت؟ قال لي تاع كريم وليد صاحبي وليد خو سندس ربي يرحمها. قلت له ايوا هذا وين تتزوج وبشكون تزوج؟ نسقسي بفضول كبير. قال لي وانت علاه متلهفه قاع هكا؟ وجدي روحك العرس غدوه في الصاله واليوم عقدوه وفتحوه. جيت نسقسي اكثر، قال لي ما كان ما دخلك. تفكرت ما عنديش شان نلبس والبنات ثاني خصهم، من بغيتش نقول له وليت غير نشوف فيه. هو قلت لكم ذيب دايما يفهمها. قال لي وجدي روحك والبنات نديكم تشرو كاش ما خصكم، وبالخفه راني مع التوجات تاع العرس والله ما لقيتها لا منا ولا منا. كلش جاب الزربه صح. ورحت لبست ولبست البنات. قال لي بدلي نور وما تهبلينيش. قلت له علاه وليد شاني لابسه عادي؟ قال لي نور قلت لجدك ما تهبلينيش ولا باغي يكحلو عليك كيما هذاك النهار ونولي مباصي. ايا طيري بدلي. كنت لابسه روبا في ال rose مع حزامها و demi-talon في الباج وخمار باج. كي جيت نعاود نبدل جات بدلي خمار كحل ولباس كحل لبستهم على ظهري. المهم نخرج ونشري. كي لبستهم مع انا بيضة جاوني هبال زاد هبل. قال لي يا نور والله غير الستار ديريه وربي كبير وديريه الجلباب عريض ومكاش الالوان، واليوم نشريه لك ما نبقاش نتبع في العينين الرجال ونعملهم فيهم بالواحد. مالو هذا مريض بغى يدفني في الحياة. جيت نعارض قلت مش وقتها، مهبول دوك يحرم عليا الخرجه والعرس، وانا والله كرهت من الدار. جيت نجرجر وجرجرني. خرجنا طريق كاملة والتليفون ما حبش يوصي على الصاله على la tarte على الديكور، يعرض في صحابو تحسب عرسو ماشي عرس صاحبو. وهنا عرفت صاحبو هذا شعال يبغيه وقريب ليه ويعزو. مع وصلنا انا عندي مشي عادي كرع مور خوه وهو الكرين حاكماتو. قال لي راكي تحركي في روحك بالسيف، والله هذا صح مهبول وراه يشوف فيهم ولا بالعاني. ويحرم عليا. قال لي حطي عينك بركي ما تخزري فيا وتزرقي في عينيك. هبلني. خيرت البنات الوالا ربات في ال rose، زدت لهم بيجامات وسراول صح كان خاصهم. هو يقول لي قلنا غير للعرس ما كاش وقت، من بعد نردكم تشرو. البنات فرحانين وانا نقيس لهم. تالي دخلنا الحانوت الثاني تاع دراري الولاد، بنات وولاد، ايوا هذيك هي. وكنت انا نخير لهم وليد حماص حتى على بناتو وما تخيريش، هذه عريانه وهذه مشي هكا. المهم هبلني. حتى واحد الطفل يكون عنده 5 سنين.